والأحاديث وشرح كتاب الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وبيان رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الأحاديث الذي تدرسونها. العلم هو أنفث وأغلى وأثمن من كل شيء. والعلم يطلق على علم الكتاب والسنة، كما ورد في الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: العلم ثلاثة وما ذلك فهو فضل، آية محكمة أو سنة قائمة أو فريضة عادلة، القرآن والسنة والفرائض. فهو أثمن وأغلى شيء في هذا الكائنات. الله سبحانه وتعالى حينما خلق آدم فأول شيء أعطاه والعلم، وعلم آدم الأسماء كلها. والله سبحانه وتعالى يقول: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله سبحانه وتعالى أشهد نفسه وأشهد الملائكة في السماء وأشهد أصحاب العلم في الأرض على أجل مشهود، وهو التوحيد لا إله إلا الله. التوحيد أجل مشهود، والشاهد الأول الله سبحانه وتعالى، شهد الله أنه. وأفضل الخلق في السماء الملائكة، وفي الأرض أولو العلم. يعني الله سبحانه وتعالى سوى بين شهادته وشهادة الملائكة وشهادة العلماء، لأن بيان العلماء حجة على الناس، وفيه تزكية للعلماء، وبيانهم التوحيد والدين حجة على الناس. والمراد من العلماء الذين يقيمون البراهين على وحدانيته. ولهذا في هذه الآية مرتين كلمة لا إله إلا الله. شهد الله أنه لا إله، والملائكة وأولو العلم لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله سبحانه وتعالى اصطفاكم للعلم، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. هذا استفاء من الله. أنتم ما أتيتم باختياركم، الله سبحانه وتعالى اصطفاكم. ولهذا يجب علينا جميعا أن نغتنم هذه الفرص ونستفيد من الأساتذة، ونتمهر ونتبرع في العلم. ويجب علينا الرسوخ في العلم والجهد. يقرأوا بالحديث واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. وبسم الله منا إلى الإمام الترمذي رحمه الله تعالى قال: باب ذهبت النبوة وبقيت المبشرات. وبه قال: حدثنا حسن بن محمد الزعفراني وقال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا مختار بن حزم قال حدثنا انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ان الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي. قال: فشق ذلك على الناس فقال: لكن المبشرات. فقال: يا رسول الله مبشرات. قال: رؤيا المسلم وهي جزء من اجزاء النبوة. باب عن ابي هريره وحذيفه بن ابي سعيد وابن عباس وابن رضي الله عنهم. هذا حديث صحيح غريب من حديث مختار بن حزم. بس أنتم قرأتم هذه العبارة للبركة والشرح والتفصيل مفوض إلى أستاذكم. ولكن عندي سؤال:
هذا الباب باب أن رؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة. أنتم مؤمنون؟ الحمد لله. فمن رأى منكم رؤيا فيأتي فيه جزء من 46 جزءا من النبوة، يعني صار نبيا في هذا الجزء. فهمتم السؤال؟ من رأى رؤيا وهو مؤمن فيأتي فيه جزء من النبوة. معنى هذا الحديث هكذا؟ ما معنى هذا الحديث؟ من رأى رؤيا صالحة وهو مؤمن